السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناه هشام سكولين للفيزياء والكيمياء. اذا اليوم مع ليكزارسيس نيميرو 5 واللي هو كيهم l'équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. Bien sûr, cet exercice-là, il est destiné à toutes les troncs communs scientifiques. Donc, كنتمنى انا غنخلي لكم هذا l'exercice في الديسكريبسيون. كنتمنى انكم تخدموا عاد تشوفوا لا سوليوشن. دونك الا بغيتوا تشوفوا لا سوليوشن خليكم معنا. Alors, هذا l'exercice هذا يعني اللي هو le premier exercice في la leçon ديال l'équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. غنحاول انني نشرح مزيان هذا الشيء هذا باش يتفهم مزيان باسكو هذا الدرس هذا راه ما ساهلش كيف ما كيظن البعض. Alors, un ressort يعني هو نابض a une longueur à vide L0 égale à 15 cm. Ça veut dire que يعني الطول الأصلي longueur à vide يعني طول يعني هو خاوي دونك الطول الأصلي. Quand on accroche à son extrémité يعني ملي كنعلقو في واحد الطرف ديالو une masse واحد الكتلة 150 غرام sa longueur devient L كتساوي 17 سنتيمتر. بيان سور إلا درنا ليه كتلة راه غيتزاد الطول ديالو. Il va s'allonger. On prendra G كتساوي 9,8 donc l'intensité de gravité. Alors, faire un schéma de la situation. Premièrement, faire un schéma de la situation. Alors, عندنا un ressort دير بحال هكذا. Alors, هذا الرسور هذا bien sûr هو هذا. دونك هنايا عندنا الطول الأصلي يعني la longueur initiale ولا كيف ما قالوا هما la longueur à vide. Alors من هنا حتى لهنا هذه هي la longueur à vide. دونك هذه غنسموها L0 و فاش on va accrocher une masse. donc شنو غيولي عندنا alors bien sûr هاد le ressort هاد النابض il va s'allonger donc sa longueur va devenir de cette façon là من هنا حتى لهنا. petite remarque ان هاد الدرس هذا راه غتشوفوه حتى في الباك. دونك هنايا L وهذه سي لا لونغور ديال لالونجمون يعني لا لونغور فينال وهذه الا بغينا نسميوها لا لونغور انيسيال. الوغ الفرق ما بيناتهم دونك من هنا حتى هنا. الوغ هو الصراحه كان لي ندير حاجه اخرى اللي هي من هنا حتى لهنا. دونك هذه هي دلتا L. Donc delta L c'est la différence entre la longueur finale ou la longueur initiale. Alors هما في الاول قالوا لك faire un schéma de la situation. donc هي هذه صافي بلا ما نزيدو نشرحو اكثر. من بعد قال لك faire le bilan des forces et les représenter, établir une relation entre ces forces. donc faire le bilan des forces. alors bien sûr حنايا هاد لو روسور شنو كيوقع له هنا كان في ليكيليبر ديالو عادي فاش
اكروشينا هاد لا ماس elle va zigzaguer في واحد ان certain instant un certain يعني مومون elle va s'équilibrer دونك غيولي عنده واحد l'équilibre bien sûr هاد l'équilibre هذا il est يعني dû à deux forces principales اللي هما عندنا دونك هاد لي دو فورس هادو الوغ وحده فيهم يعني حنا كندويو على لو كور وحده فيهم هي اش هي لو بوا ديالو بي ولوطخ بيان سور هي ديال لو ناخدو هادي ديال تي اللي شفتوها في الكور ديال تي يعني ديال لا طونسيون ماشي ديال لا طونسيون المهم ديال لو ريسور دونك نسميوه اون ماس دونك غنسميوه لو كور الوغ واحد القضيه هذه راه سي لا كيسيون 1 ودابا لا كيسيون 2 دونك لا كيسيون 2 faire le bilan دونك عندنا alors le corps est soumis à son poids يعني الكتلة ديالو اللي هي P et à T اللي هي يعني la force exercée par le ressort واللي هي T مزيان donc puisque alors puisque le corps est en équilibre alors فغتكون عندنا la somme ديال les forces كيف ما شفنا في البرانسيپ d'inertie la somme des forces elle va égale à le vecteur nul donc هنايا قلنا faire le bilan des forces établir une relation entre les forces. Troisième cas, c'est déterminer la raideur du ressort K. Alors, K, le raideur, c'est la caractéristique principale du ressort. La caractéristique principale du conducteur ohmique est la résistance. Donc, c'est la question 3. Pour la question 3, donc, on a donc, P plus T qui est le vecteur nul. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que P كتساوي moins T. يعني أن عندهم deux sens différents. ولكن ce qui nous importe حنايا هو l'intensité, la norme. Donc l'intensité الشدة. alors الشدة كتساوي الشدة ديال P فهي كتساوي ديال T. ولكن هما كيختلفوا فاش؟ كيختلفوا فقط غير في لو سونس. اما عندهم لا ميم انتنسيتي بي كتساوي تي. الوغ حنا بغينا كا دونك كنعرفوا باغ اكسبيريونس كيف ما شفتوا في لو كور ان تي ان تي فهي كتساوي شحال؟ كتساوي هي كا في لا فالور ابسولو ديال دلتا ال. وقلنا ان شنو هي الدلتا ال؟ قلنا هي alors الفينال اللي هي L موان الانيسيال اللي هي موان زيرو. alors هذه حين لالونجمون هذه يعني التمدد، ولكن الا كان الانديغاط اللي هي لا كومبريسيون هنايا غتكون عندنا L موان L زيرو غتكون نيجاتيف. دونك الا درنا لا فالور ابسولي عاد غتولي بوزيتيف. alors في هذه الحاله هذه ما غنحتاجوش لا فالور ابسولي، ولكن في الكومبريسيون يعني في
في الضغط في الانضغاط غنحتاجو لا فالور ابسولي، دونك ديما ديروها باش ما تنساوهاش. دونك قلنا تي كتساوي هي هاد الشيء هذا، يعني فينالمون هي ك فوا ال موان ال زيرو. الوغ عندنا ال، عندنا ال زيرو، عندنا ك بغينا نحسبوها خاصنا تي. دونك تي باش نحسبوها ب بي. تي كتساوي هي بي، و بي هي ام فوا جي افيك تي كتساوي هي بي كتساوي هي ام فوا جي، يعني ان تي غتساوي هي الوغ لا شحال عطاونا في 150 غرام. دونك عطاونا 150 غرام والاخرى سميتها 9.8. دونك غنديرو دابا 150 غرام. الوغ غرام ولكن نيوتن حنايا دابا النيوتن ملي كيكون عندك ديما الا كان عندك نيوتن في شي اكسبرسيون ضروري خاصك لا ماس تكون بالكيلوغرام. دونك هاد 150 غرام غنضربوها في 10 لا بويسونس موان 3 باش تحول لكيلوغرام، وغنضربوها في جي اللي هي 9.8 نيوتن بار كيلوغرام. دونك الكيلوغرام غتختزل مع الكيلوغرام، يعني ان تي غتساوي، ونشوفو الكالكولاتريس. الوغ عندنا 150 10 لا بويسونس موان 3 ونضربوها في 9.8 غتعطينا هي 1.47 نيوتن. نيوتن. مزيان، دابا نقدروا نحسبوا ك. الوغ ك غتساوي هي اش؟ هي تي ديفيزي بار ال موان ال زيرو. Ça veut dire que K تساوي هي 1,47 divisé par, alors divisé par قلنا 17 moins 15، ولكن سنتيمتر هداك الشيء 17 moins 15 سنتيمتر. دونك ك هي بالنيوتن بار متر، دونك هادي خاصنا نضربوها في 10 لا بويسونس موان 2 باش تحول المتر. دونك من هنايا ك غتساوي، ونشوفو الكالكولاتريس. 1 هادي نقسموها على 17 موان 15 هي 2، دونك هي 2 10 لا بويسونس موان 2 تعطينا هي 73.5 73.5 نيوتن بار متر. Bien. Alors d'abord, la dernière question. Déterminer la longueur L' du ressort quand on y accroche une masse M' 525 grammes. Alors, c'est une question piège. علاش؟ دابا هويا شنو بغا L'، يعني إلا دابا علقنا فيه 150 غرام عطانا 17 سنتيمتر. دابا علقنا 525، بيان سور ال بريم راها غتزاد، يعني الا علقنا اون ماس اللي هي اكثر فالالونجمون غيكون اكثر، يعني التمدد غيكون اكثر. دونك هاد ال بريم غتكون اكبر من 17. غير هي راه ما غنديروش دي دوطغ غولاسيون، غنخدموا بهذا الشيء اللي عندنا حنايا فقط. اشنو غنديروا؟ الوغ غنخدموا اكزاكتومون بهاد العلاقه هادي هي اللي غنخدموا بها. دونك هاد تي هادي هي ام فوا جي توجور. الوغ ام دابا غيرناها، دونك غنغيروها، وجي ما كتغيرش، وهاد كا سي اون كونستانت كاركتيرستيك ديال لو روسور، دونك حتى هي ما كتغيرش. ال زيرو بيان سور ما غيتغيرش لان ما غيرناش لو روسور. ملي ما غيرناش لو روسور ما غتغير لا ال زيرو ولا كا. دونك غتغيرنا ال، يعني الا غيرنا ام غتغير غير ال. دونك عندهم اون غولاسيون بيناتهم ام و ال. الا غيرنا ال
ولا ام وحده فيهم كتغير الاخرى كتغير. دونك غنخدموا بهذه نفسها. الوغ شنو غنديروا؟ كيستيون 4. دونك عندنا تي كتساوي هي بي. ça veut dire que يعني دابا كتساوي الوغ هي ام فوا جي كتساوي هي ك فوا ال موان ال زيرو. الوغ هادي الا درنا ليها بريم هادي غتكون بريم، الاخرين حتى حاجه ما كتغير. دونك من هنا نقدروا نجبدوا ال بريم. الوغ عندي ال بريم موان ال زيرو كتساوي هي ان بريم فوا جي وغنقسموها على ك. مزيان. دونك دابا فينالمون ال بريم كتساوي هي ان بريم فوا جي divisé par k plus L0. ونحسبوها دابا. دونك L prime كتساوي 525 غرام. الوغ هنا غرام وهنا جي بالنيوتن بار كيلوغرام، دونك خاصنا نحولوها لكيلوغرام وغنضربوها في 9.8 وغنقسمو على ك اللي هي 73.5 بلس L0 اللي هي 15 سنتيمتر. الوغ 15 سنتيمتر نخليوها بلا ما نحولوها، لان هاد السنتيمتر هادي هي اللي غتولي لونيتي ديال هادي. الا حولنا المتر راه بيان سور غتولي هادي بالمتر. دونك نشوفوا الكالكولاتريس qu'est-ce qu'il va décider. Alors عندنا 525 10 la puissance moins 3 multiplié par 9,8 divisé par 73,5. تعطينا هادشي هذا. واحد القضيه هو ان هذا عطانا بالمتر، دونك هذه ضروري خاصنا نحولوها للمتر ضروري. يعني غنديرو 15 10 لا بويسونس موان 2. دونك اون فا غنديرو بلوس دابا 15 10 لا بويسونس موان 2 غتعطينا هي 0.22 متر. الا ضربناها في 100 غتعطينا بالسنتيمتر اللي هي 22 سنتيمتر. دونك هنايا ضروري خاصنا نديرو 15 10 لا بويسونس موان 2. هنا غتعطينا 0.22 متر او بيان ال بريم كتساوي هي 22 سنتيمتر. وبهذا الشيء هذا كنكونوا سالينا هاد ليكزارسيس. الوغ كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان من هاد ليكزارسيس هذا. الى ما فهمتوش شي حاجه فحطوها في لا ديسكريبسيون في التعاليق في لي كومونتير اي جو في يعني répondre le plus vite possible. donc الى فيديو اخر لاحق ان شاء الله، وشكرا.